اعادوا لهم بدل الايجار، بس المفروض يعاد بدل الايجار من تاريخ استلام القسيمه، مو من الان. ما له ذنب المواطن، هو وده يبني، قال اعطوني امر بنا خليني ابني، قلت والله ما نقدر نعطيك الان لان ما في مجال، لازم نطرح المشروع. هذه لعدم مساواه بين المواطنين احنا مرفوضه من قبل مجلس الامه والاخ الرئيس. ما هذا فيه على خيطان داخل المنطقه بيبدل، تقول لا بدل ايجار ما اعطيكم، ما يجوز. اعادوا لهم بدل ايجار بس عادوه من تاريخه مو بدل رجعي. داخل المنطقه بيبدل، تقول لا بدل ايجار ما اعطيكم، ما يجوز.